السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، الصحيحه ديالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه. اقترحنا اليوم حليوه من الزمان الجميل، حليوه من قاع البير كيف ما كنقولوا، ولكن رائعه بمعنى الكلمه. حليوه ديال الباستا والبيض مسلوق. الهشاشه ديالها صراحه ما ليهاش مثيل، هشيشه بزاف، كتذوب كيف ما شفتوا في اليد قبل الفم. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات ديال هاد الحلوه ديالنا. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج الزبده. النوعيه ديال الزبده اللي خدمت بها انا هنايا النوعيه ماشي مارغرين، يعني النوعيه ديال الماكله الجيده، وكيبقى لكم الاختيار الا بغيتو ديروا مارغرين تقدروا ديروها. غادي نحتاج هنا لواحد الربعه ديال الصفار ديال البيض مسلوق كيف ما شفتوا. سلقت البيضات وحيت منهم غير الصفار. بالنسبه للزبده كيف ما قلت لكم ما غاديش نخدم بالكميه كلها اللي عندي. هاد العلبه ولا هاد الباكيه ديال الزبده عندي فيها 250 غرام. انا غادي نقسمها على جوج، غادي ناخذ غير 125 غرام. من قبل كيف ما شفتوني حكيت واحد الحامضه ولا البرتقاله الا كانت عندكم، ولا حامضه، المهم اللي بغيتو. وقسمت هاد الباكيه ديال الزبده كيف ما كتشوفوها ما دايباش، يعني خرجتها بواحد شويه من قبل من الثلاجه وبديت كنخدم بها. علاش ما خليتهاش تدابت بزاف؟ لان قد ما دابت الزبده كتاخذ معنا واحد الكميه ديال الدقيق كتر. الا ما كانتش يعني دايبه بزاف كتاخذ كميه قليله. بغيتو تاخذ لكم كميه كثيره تقدروا تخليوها حتى تبان لكم دايبه بزاف وتخدموا بها. المهم اللي بغيتو. كيف ما شفتوا ضفت هنا واحد الكاس لاروب ديال السكر سنيده. من الاحسن قد ما قللنا من السكر راكم كتعرفوا مازال غادي نزينوها يعني يكون افضل. ضفت عليهم واحد الرشيشه ديال الملحه قبيله صغيره للذه، وغادي نضيف 3 ديال الساشيات ديال السكر فاني. بغيتو تضيفوا غير جوج ضيفوهم، لان هاد ضفت بالكثره الفاني على حساب البيض. هي ما كيجيش ريحه البيض في الحلوه بتاتا، ولكن حاولت انني تجيني داك النسمه ديال الفاني غالبه. الطريقه هي انني كنخدم هاد الزبده مزيان مع هاد السكر. راها ساهله واخا انها مازال ما دابتش مزيان، ولكن كتخدموها بيديكم مزيان وصافي. كنخدمها مزيان كيف ما كتشوفوا. كنحك عليهم هذاك الصفار ديال البيض. حاولوا تحككوه، يعني تحكوه كيف ما كتشوفوا في ديك المحكه الرقيقه باش ما يجيكمش طروفه غلاط. تحكوهم هكا في ديك يعني الحكاكه الرقيقه كيف ما كتشوفوا. صافي من بعد غادي نضيف عليهم الزيت. بالنسبه للزيت غادي نضيف حتى هو كاس لاروب ديال الزيت، نفس الكاس باش كنعبروا السكر كنعبروا الدقيق كنعبروا حتى الزيت كيف ما كتشوفوا. كاس لاروب صافي. وغادي نخدم عاوتاني مزيان هذا الخليط مزيان كيف ما كتشوفوا. حاولوا تخدموه بيديكم مزيان مزيان باش ما يبقاوش معكم ديك الحبيبات ديال البيض ولا ديك يعني الطريفات اذا طاحوا لكم ولا نهائيا. غير خدموه بهذه الطريقه ما غاديش يبقاو نهائيا يعني داك الفتاتات ديال البيض. صافي. وغادي نضيف الدقيق هنايا. غادي نعبر معكم بالكاس وغادي نخلي لكم الكاس شحال كيوزن بالغرام، طبعا في صندوق الوصف كما العاده. المقادير كلها غادي نخليها لكم بالملي وبالغرام. غادي نضيفوا الدقيق هنا بالتدريج، يعني من الاحسن نضيفوه بالتدريج. انا ضفت جوج ديال الكيسان وغادي نبقى نضيف بالتدريج من الاحسن باش القوام ديال العجينه ديالي نتحكم فيه. صافي كنمشي شويه شويه وانا كنزيد. العجينه معنا هنا كتكون رطبه صراحه، كتبقى رطبه، ولكن هانتوما كتشوفوا يعني القوام ديال العجين اللي كنحصلوا عليه. العجينه حتى كتجمع لينا وكنقدروا نكوروها كنحبسوا. غادي نضيف هنا واحد المعلقه صغيره ديال الخماره ديال الحلوه.
عندي ديجا هاد الساشيه كنت يعني واخده منها، بقات ليا منها معلقه صغيره ديال الحلوى بركه. صافي نحاول ندخلها مزيان، وهذا هو القوام ديال العجين ديالنا. راه ما كياخدش منها يعني ماشي مجهود ولا غير كنخلطوه صافي، وكنكور العجينه ديالي كيف ما كتشوفوا. كنحاول نخلق منها اشكال بكل بساطه كيتكور، والعجينه كيف ما قلت لكم كتكون رطبه بزاف، يعني ماشي قاصحه نهائيا. المهم غير توصلوا للقدره انكم تقدروا تشكلوها وتكوروها. صافي هذاك هو القوام المطلوب. بالنسبه لي انا هنايا غادي نديرهم على شكل غريبات بهذا الشكل، يعني حجم ديالهم غادي نديرهم صغار، وكيبقى لكم نتوما الاختيار في الطريقه ديال التشكيل ديالها. تقدروا تشكلوها غريبات، تقدروا ديروها حريبلات وتقطعوها بالموس، يعني كيبقى لكم اللي بغيتو في الشكل تبقاو، يعني اللي بغيتو تبغيو ديروه غادي ديروه. هانتوما غادي تشوفوا معايا الكميه اللي غادي تعطيني هاد الحلوه. تبارك الله عطاتني هاد الطاوه عامره كيف ما كتشوفوا، وباقي ليا طاوه واحده اخرى حتى هي انا عمرتها تقريبا، يعني تعمرت، يعني كتعطي واحد الكميه اللي لا باس بها. بالنسبه للدقيق راه انا ما دخلتش ليا بزاف ديال الدقيق، ولكن هي في الغالب تقدر تدخل ما بين 500 و 400 غرام ديال الدقيق. بالنسبه للطياب حتى هي حاجه مهمه، ما كتاخدش معنا وقت كتير في الطياب، ما كتجاوش 10 ديال الدقائق في الطياب. كتشعلوا الفران على 180 درجه، كتحطوا الطاوه ديالك، المهم من قبل راكم كتسخنوا، كتدخلوا الطاوه ديالكم كتحطوها في الوسط ديال الفران، وكتخليوها كيف ما قلت لكم كتردوا ليها البال. ما كتاخدش هي شي لون في الطياب نهائيا. هانتوما كتشوفوا من التحت كتاخد واحد اللون اللي خفيف مذهب خفيف كيف ما كتشوفوا، ومن الفوق راه ما كتاخدش شي لون، واخا انني شاعله عليها البوطه من الفوق يعني ومن التحت وهي في الوسط الفران، ولكن ما كنتسناوش عليها تاخد معنا اللون. هذه من ناحيه. من ناحيه ثانيه انا ملي كنخرجوها ما خصناش نقيسوها نهائيا، يعني كنخليوها حتى كتبرد تماما، حيت هي سهله كتكون فراجيل بزاف بزاف، الا قصناها كتفتت لينا. يعني خليوها حتى كتبرد مزيان، عاد دوزو تزينوها. بالنسبه للتزيين انا هنايا اختاريت الباستا اللي معروفه عندنا في المغرب. بالنسبه لي هنايا انا يعني ما كايناش الباستا ديال المغرب، كاين هاد الوفر كيف ما شفتوا. هاد الباكيات الساشيه بالنسبه للبنات هنا اللي في ايطاليا وبغيتوها راني خديتها من ليدل. ساشيه وحده راها كتكفي، فيها 80 غرام. غير هاد الباستا هادي كتكون شويه مدمه، يعني من السما بديك الفاني كتكون ميدمه شويه على الباستا اللي في المغرب. هذا هو الفرق اللي بالي، ولكن كتكون بنينه، كتكون غزاله وبنينه. الباكيه الساشيه كيف ما شفتوها فيها 80 غرام، كدير شي 50 سنتيمي. المهم اللي بغى يدير الحلوه ديال الباستا، الباستا متوفره حتى هنايا. كاينين باسطات اللي ديجا كيكونوا محشيين بالكريمات وداك الشيء، هذه لا، هذه راه ما فيها لا كريمه لا والو، غير من السما بالفاني. المهم رجعوا للساشيه ديالها وغتبان لكم راه من السما بالفاني. صافي الطريقه باش كنزين هاد الحلوه ديالي. كناخذ هذيك الباستا كنحكها، كناخذ واحد الكميه ديال الكونفيتور حتى هو كنسخنو، من بعد كنصفيه من يعني داك الطريفات اللي فيه. صافي وكندوز كنمرر الحلوه ديالي في الكونفيتور ولا كندهنها بالكونفيتور، وكنحطها يعني وكنمررها في الباستا، وكنحطها في طبق التقديم. يعني الطريقه ديال التزيين راها يعني سهله وبسيطه. بغيتو تعوضوا الكونفيتور بالشكلاط غادي تذوبوا الشكلاط، غادي تمرروا هاد الحلوه ديالكم في الشكلاط، ومن بعد غادي ديروها في الباسطه وتحطوها في طبق التقديم. وهذا الشكل ديالها كيجي رائع. ما تنسونيش من اللايك والاشتراك، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.